السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 2 بالنسبه لا جيستيون فينانسيير. كما سمعتوا معنا في ليبيزود الاول شفنا واحد لانتروداكسيون جينيرال على شنو هو لا جيستيون فينانسيير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو دوزيام بوين اللي هي ناتور اي تيبولوجي دي انفستيسمون. يعني في هذا لو بوين غادي نشوفوا ثلاثه ديال الحوايج. اول حاجه غادي نشوفوا اشنا هو لانفستيسمون، يعني غادي نشوفوا ديفينيسيون ديال لانفستيسمون. ثاني حاجه غادي نشوفوا كلاسيفيكاسيون ولا تيبولوجي دي انفستيسمون، يعني نعرفوا الانواع ديال لي انفستيسمون اللي كاينين. ثالث حاجه اللي غتكون ان شاء الله في ليبيزود نيميرو 3 اللي هي لي بارامتر دو بروجي دانفستيسمون. شنو هما لي بارامتر ديال واحد البروجي دانفستيسمون؟ يعني نبداو على بركه الله ونشوفوا بعدا شنو هو لانفستيسمون. شنو هو لانفستيسمون؟ هو تو ديسيزيون دو ديبونس. ملي كنقول ديسيزيون هنا كتكون واحد ديسيزيون اللي هي استراتيجيك، حيت لانفستيسمون كتكون واحد ديسيزيون اللي هي à long terme. يعني هو décision de dépense qui conduit à l'acquisition d'un actif. يعني هذاك l'acquisition ولا هذاك الديبونس فين كيمشي كنشيو به des actifs, soit des actifs corporels, soit des actifs incorporels, soit des actifs financiers. On veut d'obtenir des flux de liquidité ultérieurs. Après كل شهر مثلا كنربح، كل شهر كنربح حتى كنجمع لو كابيتال اللي كان انفيستي اللي درت اللي دخلته في المشروع، وفي الاخر كيبقى لك حتى انت لو سور بلوس ديالك كيبقى لك كتربح. اشنا هو الهدف من انك دير واحد المشروع ولا دير واحد لانفستيسمون؟ الهدف الرئيسي ولا لو بوت برينسيبال ولا لو بوت التيم ديال لانفستيسمون هو ديكروتر لا ريشيس دي بروبريتير دو لانتربريز. يعني كدير لانفستيسمون باش ان لا ريشيس ديالك تكون طالعه. مثلا عندك مليون كتانفيستي داك مليون باش انك تكون عندك 10 مليون. كاين عندك 10 مليون كتانفيستي داك 10 مليون باش تكون عندك 100 مليون. يعني هذا هو l'investissement. ولكن cette finalité n'exclut pas les opérations d'investissement puis avoir des buts plus spécifiques. ولكن هاد لا فيناليتي يعني شكون هاد لا فيناليتي؟ هو accroître la richesse des propriétaires. ماشي هي الوحيده اللي كاينه. n'exclut pas que les opérations d'investissement puissent avoir des buts plus spécifiques. ممكن دير l'investissement على حساب واحد الحاجه اخرى. مثلا l'augmentation de la productivité. كدير l'investissement باش تطلع في لا productivité ديالك، ماشي باش يكون عندك لا كروسمون ولا ريشيس، غير باش تطلع في لا برودكتيفيتي. ممكن دير هذا المشروع باش دير لا ديفيرسيفيكاسيون لي زاكتيفيتي. مثلا كنتي خدام في لوطوموبيل وكديفيرسي وكدير عاوتاني واحد لاكتيفيتي اخرى. مثلا واحد خدام مكتبه، داير مكتبه صغيره هكا، من بعد كيبغي عاوتاني يحل شي حاجه اخرى، يحل واحد السوبر مارشي، يعني يدير واحد لاكتيفيتي جديده على لانتربريز. ممكن كدير لانفستيسمون باش دير لاميليوراسيون دي كونديسيون دو ترافاي. يعني الغرض من انك دير هذا الانفستيسمون ماشي الربح، ولكن غير باش دير لاميليوراسيون دي كونديسيون دو ترافاي اللي خدامين فيها لو بيرسونيل. هذا هو الانفستيسمون. ولكن كونطابلومون، يعني في الجهه ديال الكونطابيليتي ولا البلان كونطابل، كيفاش كيعتبر هاد لي انفستيسمون؟ sont considérés comme investissement l'ensemble des actifs immobilisés acquis par l'entreprise et figurés aux immobilisations incorporelles, corporelles et financières. يعني كيعتبر شنو هو الانفستيسمون؟ هذيك لي زاكتيف اللي كنشوفهم لي زاكتيف اموبيليزي واللي كيكونوا في لا كلاس 2 في لا كونطابيليتي جينيرال، كيكونوا في لا كلاس 2. وكاينين 3، كاين كوربوريل بحال فوند كوميرس مثلا، ولا بروفي دانفونسيون يعني براءة اختراع. يعني لانتربريز ممكن تشري واحد براءة اختراع من واحد لانتربريز اخرى. مثلا ديك لانتربريز دارت لينوفاسيون ديال بسكرات واحد لا ميثود باش تخدم وكتشري عندها براءة اختراع. يعني كتشري شي حاجه ايماتيريال، ولا كتشري شي حاجه اللي هي كوربوريل اللي هي ملموسه، بحال لي ماشين، بحال لي كونستركسيون، بحال لي فواتور، بحال لي ماتيريال انفورماتيك. يعني شي حاجه اللي هي كوربوريل. ولا كتشري لي تيتر فينانسيير اللي هما لي زيموبيلاسيون فينانسيير. Cette définition reste très restrictive. Une définition financière plus large s'impose. يعني كاين واحد définition financière كبر من هادشي اللي هو كونطابل. Investir, اشنا هو investir? C'est mettre en œuvre aujourd'hui, يعني اليوم aujourd'hui des moyens financiers. يعني اليوم كنحط لي مويان فينانسيير، كنحط لو كابيتال. اشنو كندير بهذاك لو كابيتال؟ كنخدم به في لي زاكتيفيتي دو برودكسيون. يعني كندير لا برودكسيون ديال واحد لو بيان ولا كندير لا برودكسيون ديال واحد لو سيرفيس et le vendre. وكندير هذاك لو بيان ولا هذاك لو سيرفيس.
ياك تفهمني؟ يعني كنجيب دي مويان فينونسيير كنحطهم كنخدم بهم لاكتيفيتي de production de vente et générer des ressources financières sur plusieurs périodes. من بعد كتشد كل شهر كندخل الفلوس، كل شهر كندخل الفلوس حتى كندخل لو كابيتال، ابري كيبقى لك لو سوربلوس. هذا هو l'investissement. L'investissement n'y constitue non seulement par les actifs immobilisés, mais aussi par le besoin de fonds de roulement. يعني ملي كنبغي ندير واحد المشروع ديالي ماشي غير هذيك الاكتيف اللي خاصني نضرب لهم الحساب، كنضرب الحساب لي زاكتيف ايموبيليزي، لي زاكتيف كوربوريل انكوربوريل فينانسيير، ولكن حتى خاصني نفكر حتى في لو بوزوان دو فون دو رولمون. حتى في لو بوزوان دو فون دو رولمون كيدخل يعني ملي غادي تبداو نديرو في غادي ندخلو في troisième بارتي ولا troisième بوان اللي هي كيفاش نختار واحد البروجي دانفستيسمون، يعني كيفاش نميز واش نختار البروجي ا ولا البروجي 2. حتى البوزوان دو فون دو رولمون غادي نحطوه في لو كابيتال الاول، يعني في لو كابيتال انفيستي كندخلوا فيه هاد البوزوان دو فون دو رولمون. اشنو هو البوزوان دو فون دو رولمون اللي قريتو في الاناليز فينونسيير ديجا، واللي هو شكون هو السبب اللي كيولي كيخلينا يكون عندنا هاد البوزوان دو فون دو رولمون. هو داك الفرق ما بين لو ديلي كليون مثلا لو ديلي كليون ولو ديلي فورنيسور. يعني في الاول خاصني نشري السلعه قبل، عاد ندير لا برودكسيون، عاد ندير لو فونت في لو مارشي، يعني خاصني نديبونسي في الاول لارجون، خلاص بعدا لارجون عاد كندير لا برودكسيون، عاد كندير لو فونت، عاد كنتسنى باش نشد الفلوس ديالي. يعني كيكون واحد الفرق ما بين لو ديلي كليون و لو ديلي فورنيسور. يعني الفون دو رولمون ديكسبلوطاسيون كي ريبريزونت اون ايفي دي بوزوان بيرمانونت. يعني دابا نشوفوا شنو هما لي تيبولوجي دي انفستيسمون اللي كاينين. بالنسبه للبلان كونطابل كلاسي لي انفستيسمون اون فونكسيون دو لور ديستيناسيون، يعني على حسب لا ديستيناسيون ديالها، واش انكوربوريل واش كوربوريل واش فينانسي. يعني لي زيموبيلاسيون اللي كاين هنا كاين 3 كاتيجوري في لا كلاس 2، كاين لي زيموبيلاسيون انكوربوريل كوربوريل اي فينانسي كما قلت لكم. ولكن bien que cette classification n'apporte aucune information et que ça n'apporte aucune information à propos de la nature de la politique d'investissement. يعني كنقولوا درنا واحد الانفستيسمون انكوربوريل ولا كوربوريل، ولكن لا بوليتيك دانفستيسمون علاش درنا هاد الانفستيسمون اصلا ما كتبانش. داكشي علاش عندنا دي زوتر كلاسيفيكاسيون. كاينه كلاسيفيكاسيون سولون لوبجي وكاينه كلاسيفيكاسيون سولون لا ناتور. نبداو بالاولى اللي هي كلاسيفيكاسيون سولون لوبجي، وفيها 4. الاولى اللي هي لانفستيسمون دو رومبلاسمون، باينه من السميه ديالها، يعني كنغومبلاسي واحد لا ماشين بواحد لا ماشين جديده اخرى. يعني سون ديستيني ا رونوفلير لي اكتيف برودكتيف اوزي او اوبسوليتي. يعني ملي كنقول اوزي يعني ما بقاش صالح، يعني مثلا هي واحد لا ماشين اللي هي صافي عيات ما فيهاش ما يخدم، ولا واحد الطوموبيل صافي ما بقى فيها ما يخدم، يعني صافي امورتي توتالمون امورتي. ولا كيكون اوبسوليتي يعني هنا لوبسيلوسونس، يعني صافي هذاك مثلا ملي كنقول واحد البيسي قديم فيه مثلا في الرام 1 جيجا ولا مثلا 500 ميجا ما بقاش صالح، يعني داكشي صافي قديم، يعني واحد الطراز اللي هو عتيق ولا صافي ما بقاش خدام. يعني كاين دي نوفو، كاين دي ماشين اللي هما نوفو اللي هما سوفيستيكي اللي هما برودكتيف اللي خاصك تشريهم afin de maintenir le potentiel productif de l'entreprise. هذا الاول l'investissement de remplacement. وكاين l'investissement d'expansion، يعني il y a la croissance de la capacité de production qui permettra à l'entreprise d'accroître la capacité de production. يعني عندك واحد لا ماشين كتشري واحد لا ماشين اخرى ثانيه باش حتى لا كاباسيتي دو برودكسيون تكون طالعه عندك. يعني كدير ملي كطلع في لا كاباسيتي دو برودكسيون حتى هذوك لي برودوي اللي كتصنعهم كتبيعهم في المارشي وكتزيد في الشيفر دافير ديالك. وكاين l'investissement de productivité. L'investissement de productivité vise à réduire les coûts unitaires. يعني باش تريدوي هذاك لو كو اونيتير ديال واحد لو بياس. مثلا عندك ان ماشين وكتصنع بها 100، كتشري واحده ماشين اخرى وكتصنع بها مثلا بهذوك دو ماشين اللي عندك دابا كتشري بها كتصنع بهم 500، وكيبقى عندك هذاك لو كو اونيتير كينقص ولا اوغمونتي لو نيفو دو برودكسيون ولا طلع في هذاك النيفو ديال البرودكسيون اللي كاين عندك. هنا ممكن كان مثلا واحد التشابه ما بين الانفستيسمون ديكسبانسيون و الانفستيسمون دو برودكتيفيتي. الفرق ما بيناتهم هو هذاك ريدوير لي كو اونيتير. وكاين الانفستيسمون اللي هو استراتيجيك، هنا ا كاركتير ديفونسيف ولا اوفنسيف. هذا لي استراتيجي اوفنسيف ولا استراتيجي ديفونسيف غادي تشوفهم ان شاء الله في لو مانجمنت استراتيجيك. اشنا هو ديفونسيف اشنا هو اوفنسيف.
ديفونسيف جات من ديفونس يعني الدفاع. مثلا نعطيكم اكزومبل باش تفهموا مزيان. مثلا الريال مع البارسا لاعبين واحد الماتش، كل واحد كتكون عنده واحد الاستراتيجي. مثلا الريال ممكن دير واحد الاستراتيجي ديال ديفونسيف، يعني تبقى في الديفونس، ما غاديش تهاجم تسجل، غتبقى هي في الديفونس. يعني هذيك النتيجه ديال التعادل مثلا كاينه في الصالح ديالها، يعني كتبقى في الدفاع، كتكون ديفونسيف وكتبقى في الدفاع. ولا كتكون اوفونسيف، ولا انها خاصها تسجل وكتهاجم، كدير الهجوم باش انها تسجل. حتى لونتربريز مره كيكون عندها لا استراتيجي ديفونسيف لانه في الصالح ديالها تكون ديفونسيف، ولا كتكون اوفونسيف لانها خاصها تكون اوفونسيف. هادو هما لي كلاسيفيكاسيون سولون لوبجي ديال لانفستيسمون، سولون لوبجي ديال لانفستيسمون. وكاينه لي كلاسيفيكاسيون سولون لا ناتور ديال البروجي. كاين لانفستيسمون كوميرسيال، il comprend tout ce qui est concurrent ou positionnement de produits ainsi que le développement des ventes. يعني le développement des six ventes. يعني الهدف الرئيسي من الانفستيسمون كوميرسيال باش نطلعوا في لي فونت ديالنا، باش نطلعوا في لي فونت، يعني كنديروا اي حاجه باش نطلعوا في لي فونت، سواء في لا بوبليسيتي سواء في لا ماركتينغ، يعني اي حاجه باش نبيعوا لي برودوي. L'investissement financier concerne l'acquisition des titres financiers afin d'obtenir un revenu. يعني كنمشي كنشري لي زاكسيون، كنشري لي زوبليغاسيون باش انني نربح عليهم في الاخر. L'investissement immatériel يعني immatériel comprend essentiellement les dépenses de capital humain. يعني مثلا كندير لي زانفورماسيون، كندير لي فورماسيون بالبيرسونيل باش تكون عنده مثلا يكون افيكاس، ولا لي ديبونس دو ريشيرش و ديفلوبمون، يعني كندور البرودوي ديالي، كندور لومبالاج، كندور البرودوي، ولا كندور يعني كندير ريشيرش و ديفلوبمون. هادشي اللي غنشوفوه ان شاء الله في هاد لابيزود الثانيه. شفنا شنو هو لانفستيسمون وشفنا لا تيبولوجي دي زانفستيسمون، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو ابيزود نيميرو 3 باش نشوفوا ان شاء الله اشنو هما لي بارامتر دو بروجي دانفستيسمون. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. الا استفدتوا معنا في هذا الفيديو ما تبخلوش تبارطاجيو مع اصحابكم حتى هما يستافدوا، ودير ابوني باش يوصلك ديما ان شاء الله الجديد. بون كوراج، الله يعاونكم.